أهلا بيكم مع وصفة جديدة من وصفات هافنز كيتشن بالعربي. النهاردة هنعمل كاب كيك السوداني الصحي، لأنه من غير دقيق ولا سكر وخالي من البروتين، وينفع للي عامل كيتو دايت أو لو كارب دايت. يلا بينا نبتدي. هنحتاج كوبايتين سوداني محمص، ونطحنهم في الكبة طحن متقطع عشان مش عايزينه يتحول لزبدة فول سوداني، عايزينه يبقى بالشكل ده. ودلوقتي هنحتاج 3 بيضات وتلت كوباية زبدة وتلات ارباع كوباية جبنة كريمي، بس المهم يكونوا كلهم بدرجة حرارة المطبخ، ونضيف عليهم ربع كوباية ستيفيا ومعلقة صغيرة فانيليا، ونضربهم مع بعض بالهاند بلندر أو الخلاط لغاية ما يبقى القوام كريمي بالشكل ده. ودلوقتي هنضيف عليه كوبايتين السوداني المطحون ومعلقة كبيرة بيكنج باودر، ونضربهم تاني لغاية ما يتحول لقوام كريمي تقيل. وبعدين هنقسمها في قوالب الكب كيك، والكمية دي عملت 12 واحدة، ونزينها بشوية سوداني مجروش على الوش، ونضغط عليه بظهر المعلقة، وندخلها في فرن متسخن من قبل كده على 180 في الرف الوسطاني لمدة من 25 ل 30 دقيقة. وبس خلاص كده الكب كيكس بتاعتنا جاهزة، ممكن تتقدم على طول، بس الأحسن نستنى لغاية ما تبرد. طعمها حلو قوي وصحية، ومش هنحس بتأنيب الضمير واحنا بناكلها. جربوها وقولولي رأيكم في الكومنتس، وما تنسوش السبسكرايب والجرس واللايك والشير عشان توصل لكم كل وصفاتنا الجديدة. وبالهنا والشفا.